السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. دونك اليوم ان شاء الله غادي نحاولوا نبداو في الشابيتر 3 لي ليست شيني. بيان دونك لي ليست سيني ايت اون بارتي تري امبورطون، دونك خصنا نردوا معاها البال مزيان. اوكي دونك كيف ما شفنا الشابيتر الاولى لي فيشي، الشابيتر 2 شفنا لي ستركتور. بيان سور لي ليست شيني راه عندها واحد العلاقه مع لي ستركتور. بيان دونك لي ستركتور كيف ما شفنا واحد لونسومبل ديال بزاف ديال لوتي. بيان دونك نبداو على بركه الله. دونك نقراو ديفينيسيون بيان، من بعد نحاول نعطيكم شي لمحه علاش كنستعملوا لي ليستيني عوض بزاف ديال الحوايج كاين في اللونغاستي يقدروا يعوضوها. بيان une liste chaînée est une structure linéaire qui n'a pas de dimension fixée à sa création. Très bien, donc très facile. واحد structure fini او واحد l'ensemble باردون ماشي فيني، واحد l'ensemble اوكي ما عندهاش واحد ديمونسيون، واحد البعد فيكسي، يعني ما عندها واحد البعد ديالها ما معروفش، نقدروا حنا نتحكموا فيه، نزيدو نقصو اكسيتيرا. دونك تري فاسيل. بيان دونك اجيو نعطيكم واحد رابيد ديال لي طابلو. دونك لي طابلو باغ اكزومبل كديكلاري ليا لي طابلو. دونك باغ اكزومبل انت لو تيب اونتي تي باغ اكزومبل 50. دونك في ميموار كيمشي يكري ليا واحد الطابلو. دونك الطابلو فيه 50 كاس T0, T1 jusqu'à T49. بيان دونك بغيت نسولكم هذا السؤال بالنسبه للطابلو. باغ اكزومبل انا استعملت غير باغ اكزومبل صيفط تي 10، يعني بغيت غير باغ اكزومبل تي 9، محتاج انا غير دي فاريابل. دونك يعني ما احتاجيتش الطابلو كامل، دونك استعملت هذا. واش هادو غادي يبقاو في الميموار؟ وي دونك يبقاو ريزيرفين في الميموار، حيت اصلا فاش كديكلاري واحد الطابلو دونك ديريكتومون كتريزيرفا دون لا ميموار واحد الطابلو دو طاي 50. تري بيان. دونك بيان سور حنا عارفين بان انت فيها 4 اوكتي. اوكي دونك 4 اوكتي في الميموار. دونك باغ اكزومبل 4 غنضربها في 50، دونك راه غادي تعطيك 200. دونك 200 اوكتي خصك تريزيرفا في الميموار، دونك هذيك غتعمر تري بيان. دونك يعني في هذه الحاله بعض المرات كيكون عندنا يعني بروغرام طويل، دونك فاش كتبقى دير باغ اكزومبل طابلو باغ اكزومبل حنا خاصنا باغ اكزومبل 5 ديال لي طابلو. دونك 5 ديال لي طابلو غادي ريزيرفيو في الميموار واحد ليسباس. دونك هذيك ليسباس ما تقدر ما تستعملوهاش كامله، ولكن كتبقى غير معمره لنا بلاصه. دونك شنو كيوقع البروغرام يعني كيبدا كيتقاد. بيان دونك في هذه الحاله هذه من النقط يعني اللي عرفناهم في لي طابلو. بيان جات لي ليست ثاني كنقول لك لا سيدي انا ما تعطينيش الديمونسيون ديالي، انت فاش تحتاج شي حاجه هاجي خود، يعني زيد فيا او نقص فيا. دونك يعني تقدر تتحكم فيها. اوكي دونك لي ليست ثاني تقدر تتحكم في الطاي ديالها. باغ اكزومبل ديمونسيون ديالها 10 مابقيتيش تحتاج واحد دوكاس، دونك غتولي ديمونسيون 9، دونك صافي غادي نقص منها دوكاس. بيان دونك باش نكونوا فاهمين تري. المشكل الثاني في لي طابلو بالنسبه باغ اكزومبل بغينا عندنا باغ اكزومبل 50، انا بغيت نجي ندير باغ اكزومبل هنا. دونك نمسح الطابلو باش نوضح لكم احسن. دونك باغ اكزومبل 5 3 4 2 10 12 باغ اكزومبل. اوكي بيان دونك انا بغيت ناجوتي واحد الاليمون بغيت ناجوتيه في الطابلو، ولكن بغيتو نديرو في الميديوم افون 4. باغ اكزومبل انا بغيت ندير واحد الاليمون باغ اكزومبل 5 ايسي افون 4، يعني خصني نزيد واحد الكاس في الطابلو. اوكي وعاد ناجوتيه تري بيان. نفترضوا ان الطابلو باغ اكزومبل 6، دونك تي 6. نفترضوا ان الطابلو دو ديمونسيون 6، دونك انا بغيت نزيد واحد ليليمون 5. واش عندي نقدر نزيدو؟ نو، باسكو يعني اصلا انا في الديبي ديكلاريت طابلو دو ديمونسيون 6، دونك ما عندي الحق فين نزيد. باغ اكزومبل انا يلاه درت انا سيدي درت باغ اكزومبل 7، دونك باقي لي واحد الكاس خاوي. بيان دونك هاد الكاس خاوي انا بغيت نزيد، ولكن ليليمون ما بغيتوش نزيدو هنا، بغيت نزيدو هنا. دونك اشنو خصني ندير؟ هادشي كامل خصني نديبلاسي 12 نديبلاسي هنا، 10 هنا، 2 هنا، 4 هنا و 5 نحطها هنا. اوكي دونك شحال غتولي عندنا جوج ديال الخدمات. خصني نديبلاسي توت لي
لي فالور وعاد باش ندير 5 هنا. دونك غتزاد علينا الخدمه. لي ليست ثاني لا، لي ليست ثاني كتقول لك اسيدي بغيتي دير شي حاجه المليون دونك صاي. دونك كيفاش كتخدم هاد لي ليست ثاني باش نفهموا اصلا كيفاش كنقول لكم هاد الشيء. دابا كنبان لكم غير كنخربق، كنحاول غير نعطيكم يعني بعض المشاكل. دونك علاش زادت لي ليست ثاني باش تحل لنا هاد المشاكل. بيان دونك نقراو ان élément dans les listes ثاني. دونك un élément d'une liste est l'ensemble ou structure formée d'une donnée ou information d'un pointeur nommé suivant indiquant la position de l'élément de suivant dans la liste. Bien. Donc, donc l'élément من لي ليست واحد لونسومبل اولا واحد ستركتور فورمي فيها دو كاز على باغ اكزومبل اولا يقدر يكون اكثر، ولكن لي فورماسيون لي زانفورماسيون يقدروا يكونوا اكثر من كاز. اوكي دونك حنا اون جينيرال دين دوني او انفورماسيون. دونك انفورماسيون بيان سور يقدر يكون شي دو كاركتير اونتي فلاوش اكسيتيرا. بيان دونك هنا بالنسبه لي زانفورماسيون. بالنسبه بوينتور هذا نومي سويفون. دونك كنسميوه سويفون انديكون. بيان سور نقدر نسميه سويفون سوا نيكست سوا اللي بغينا. دونك يعني غير هو واحد بوينتور. اوكي ردوا معايا. انديكون لا بوزيسيون دو ليليمون لو سويفون دون لا ليست. بيان دونك سور باغ اكزومبل حنا نفترضوا بان عندنا لي زانفورماسيون غير لي زونتي واحد لونتي. بيان دونك باغ اكزومبل عندنا دو كاز ياك تفهموا. هاد الكاز الاول كنحط فيه لي زانفورماسيون ديالو. باغ اكزومبل انا غندير 5 لي زونتي. هنا كيكون واحد البوينتور كيبوانتي لي على شنو؟ على الكاز اللي غيجي من بعد. ردوا البال اش كنقول لكم. 5 هو، ولكن هاد بي ما كيبوانتيش على هذا، كيبوانتي على الكاز اللي غيجي من بعد. يعني باش غادي نزيد ندير واحد ليليمون اخر اللي كيكونوا فيه دو كاز باغ اكزومبل. بيان سور انا كنعطيكم دابا غير اكزومبل. لي زانفورماسيون يقدروا يكونوا اكثر من كاز. دونك انا غير باش نفهمكم نبسط لكم اكثر. باغ اكزومبل هنا 7 كيف ما باردون ماشي داير هنا بوينتور اخر. اوكي دونك هاد بي باغ اكزومبل هذا لادريس ديالو باغ اكزومبل 2 4 3 1 2. بالنسبه لادريس راه عرفنا كيفاش بوينتور كيبوانتي. بوينتور est un variable contenant l'adresse d'une autre variable. Très bien. Donc le pointeur ça. Donc هاد البوينتور كيبوانتي لي على هذا، يعني هاد بي كيساوي لي هاد العدد. تري بيان كيساوي لي هاد لادريس. بيان دونك هذا كيعرف لادريس ديال هذا فين كاين. هذا كذلك كيعرف واحد لادريس اللي من بعد. باغ اكزومبل عندنا واحد اللي اخر هنا. اوكي دونك باغ اكزومبل 4 هنا عندو اصلا كذلك بوينتور. بيان وهذا كذلك هاد البوينتور كيبوانتي على اللي غيجي من بعد اللي هو 4. بيان اكسيتيرا. دونك باغ اكزومبل لو ديرنيير كاز دون لا ليست بيان سور بوينتور ديالو كنديرو ليه نول. دونك نول يعني هاد البي باغ اكزومبل نسميه انا اش. هذا اش غوسوا نول. بيان هذا بالنسبه يعني شويه لابحه. دونك تري فاسيل. بيان دونك بالنسبه باغ اكزومبل كما كنا هنا ديمونسيون باغ اكزومبل هنا شحال 3. دونك عندنا 3 زيليمون 5 7 4. انا باغ اكزومبل بغيت ناجوتي واحد ليليمون افون 7. دونك اشنو غادي ندير؟ بيان سور تري فاسيل. غنزيد واحد الكاس ولا واحد ليليمون من لا ليست. وهاد لا ليست كيف كيكون فيه باغ اكزومبل دو كاس. لو بروميير متعلق بلي زانفورماسيون. باغ اكزومبل كاين لي زونتي هما لانفورماسيون ديالنا في هاد الحاله. باغ اكزومبل انا نسميه باغ اكزومبل 10 يلا والبوينتور ديالو صا. اوكي بيان دونك انا شنو غادي ندير باش هذا يجي هنا يدخل؟ دونك هاد البوينتور هاد بي هذا باغ اكزومبل هذا البوينتور ديالو هو بي بريم. هاد بي ما خصوش يبقى بوينتي لي على هاد لاكاز، خصو يبوينتي لي على هاد الكاس. وهاد بي بريم خصو يبوينتي لي على هاد الكاس. دونك تري بيان وهذا خصني ندير ليه انوي نحيدو. تري بيان دونك هادشي يعني ساهل. دونك غنعرفو دابا من بعد كيفاش ناجوتيو من بعد. دونك من بعد خصني دابا نعطيكم كيفاش زعما نديكلايو واحد لا ليست ثاني ولي فونكسيون غادي نستعملو. بيان